السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روايات أغرب من الخيال رافقت وفاة هؤلاء المشاهير. الموت سر من أسرار الخالق، لا نعرف متى وأين يحل ومن يختار، وللموت أسرار وحكايات يصعب على العقل البشري استيعابها. يقولون أن الإنسان قد يشعر بقرب وفاته، أو أن هناك بعض العلامات التي تظهر عليه ولا يعرفها المحيطون به ولا يدركونها إلا بعد وفاته، وأن البعض يظهر عليه عند موته علامات القبول، ولكن تظل كلها أقاويل غير مؤكدة، ولا ندرك الموت حتى نتذوقه. وللموت حكايات وقصص وغرائب، وبعض هذه القصص أبطالها نجوم ومشاهير كانوا ملء السمع والبصر، وكانت نهايتهم غريبة مثيرة غامضة لا تستوعب عقولنا المحدودة تفسيرها. الشيخ سيد النقشبندي صوت لم يأتي الزمان بمثله، يجدو فينقلك إلى عالم آخر، وتشعر أنك تسمع كروان من الجنة. يهتز قلبك حين تستمع إلى رائعته، مولاي إني ببابك، وتشعر بأنك تلمس قطعة من السماء حين تسمع أنشودته الله يا الله. والوفاة كيسارة السماء الشيخ سيد النقشبندي قصة غريبة يحكيها حفيد سيد شحاتة النقشبندي قائلا: جدي توفي بشكل مفاجئ في 14 فبراير عام 1976، وكان عمره 55 عاما ولم يكن مريضا. وقبلها بيوم واحد في 13 فبراير كان يقرأ القرآن في مسجد التلفزيون، وأذن لصلاة الجمعة على الهواء، ثم ذهب مسرعا إلى منزل شقيقه من والدته سعد المواردي في العباسية. وأضاف حفيد النقشبندي في حواره معنا: طلب جدي من شقيقه أن يحضر له ورقة وقلم بسرعة، وكتب فيها سطورا قليلة، ثم أعطاه الورقة وقال له لا تقرأها إلا ساعة اللزوم، ثم عاد إلى بيته في طنطا. وتابع الحفيد تاني يوم شعر جدي ببعض التعب، فذهب للدكتور محمود جامع في مستشفى المبرة بطنطا، مشيرا إلى أن جده دخل عليه على قدمه وقال له: أشعر بألم في صدري، وفاضت روحه في غرفة الكشف خلال دقائق. وأشار حفيد كيسارة السماء إلى أن شقيق الشيخ النقشبندي فتح الورقة التي كتبها بعد وفاته، فوجدها وصية كتبها الشيخ سيد يوصي فيها بأن يدفن مع والدته في مقابر البساتين، وعدم إقامة مأتم له، والاكتفاء بالعزاء والنعي بالجرائد، وأوصى برعاية زوجته وأطفاله. وأضاف سيد شحاتة النقشبندي أنه تصادف أثناء عودة جده من القاهرة في المرة الأخيرة أنه شهد سرادق كبير لعزاء أحد كبار تجارة الفراشة بطنطا، فقال: إيه السرداق العظمة ده؟ وبعد وفاته كان هذا السرداق ما زال مقاما، وبعد أن صلى الآلاف على النقشبندي بمسجد السيد البدوي وتم دفنه بالقاهرة، أمر المحافظ بأن يبقى السرداق مقاما لعزاء الشيخ سيد. يحكي حفيد النقشبندي أن جده كان متزوجا من ابنة عمته، وأنجب منها 5 أبناء: ليلى ومحمد وأحمد وسعاد وفاطمة. وتوفيت زوجته بعد رحلة مرض بالسكر، وكان الشيخ يحبها حبا كبيرا وتأثر بوفاتها، وعرض عليه أبنائه الزواج بعد وفاة والدتهم، وبالفعل زوجوه من سيدة من المنصورة، وأنجب منها 3 أبناء: إبراهيم وربعة والسيد. وتوفي قبل ميلاد ابنه الأصغر السيد، وترك والدته حاملا فيه، بينما كان عمر إبراهيم لا يتجاوز 3 سنوات، وربعة عام ونصف. وأضاف حفيد النقشبندي أن جده عندما مات لم يكن في جيبه سوى 3 جنيهات، ولم يترك أرضا أو بيتا أو أموالا، حيث كان ينفق كل ما يأتيه على الفقراء، وكان يقول دائما: الله أكرمنا كي نكرم خلقه، مؤكدا أن الإذاعة لم تصرف بعد وفاته أي معاش لأبنائه، وعاشوا ظروفا صعبة من بعده. روزا اليوسف أشهر اسم في تاريخ الصحافة، ورائدة من رواد صاحبة الجلالة، صاحبة قصة كفاح فريدة من نوعها، حيث جاءت إلى مصر طفلة وحيدة يتيمة بلا أهل أو مال، واستطاعت أن تصنع أمجادا في تاريخ الصحافة والفن، وأن تكتب اسمها بحروف من ذهب على مر التاريخ. وهي لبنانية من أصل تركي، اسمها الحقيقي فاطمة اليوسف، ولدت في بيروت يتيمة الأم من أسرة مسلمة، وكان أبوها تاجرا اضطر للسفر من بيروت، وترك ابنته عقب ولادتها في رعاية أسرة مسيحية كانت تدللها باسم روز. وعندما انقطعت أخبار الأب
تبنت العائلة الطفلة التي لم تعرف حقيقة قصتها إلا في سن العاشرة. وفي طريق هجرة الأسرة من لبنان إلى أمريكا، رست السفينة التي تستقلها بالإسكندرية لتقود الصدفة الطفلة اليتيمة إلى أول طريق المجد، وتتعرف على المخرج المسرحي اسكندر فرح الذي علمها التمثيل وضمها إلى أسرته. وبعدها تعرفت على الفنان عزيز عيد، وبدأت طريقها في دنيا الفن ككومبارس، ثم أدت أدوار كبيرة على المسرح، وعملت مع جورج أبيض، وتألقت، ثم عملت مع يوسف وهبي، وأصبحت بطلة فرقة رمسيس. بدأ مشوار روزا اليوسف الصحفي عندما تركت فرقة رمسيس بعد خلاف مع يوسف وهبي، فاعتزلت التمثيل واتجهت للصحافة، وأصدرت في أكتوبر عام 1925 مجلة روزا اليوسف التي انتشرت ونجحت واستمرت. ساهمت روزا اليوسف في حركة الأدب والثقافة، كما أصدرت مجلة صباح الخير التي كانت رمزاً للقلوب الشابة والعقول المتحررة كما كان يقول شعارها، وانطلق منها أكبر نجوم الصحافة. وتزوجت روزا اليوسف من 3 رجال، هم محمد عبد القدوس الذي كان يعمل ممثلاً مع نجيب الريحاني، وأنجبت منه الأديب الكبير إحسان عبد القدوس، ثم تزوجت من عملاق المسرح زكي طليمات، ثم من المحامي قاسم أمين حفيد قاسم أمين صاحب كتاب تحرير المرأة. وكانت روزا اليوسف تتمتع بشخصية قوية صارمة، وكانت تقول دائما كلنا سنموت، ولكن هناك فرق بين شخص يموت وينتهي وشخص مثلي يموت ولكن يظل حيا بسيرته وتاريخه. ولوفاة روزا اليوسف قصة غريبة، حيث كانت تشاهد فيلما في السينما، وأثناء ذلك أصيبت بأزمة قلبية، ولكنها تماسكت وطلبت من صديقتها التي كانت معها أن ينصرفا، وأخذت تاكسي وعادت إلى منزلها، وارتدت ملابس النوم ودخلت سريرها، وماتت عليه خلال نصف ساعة. وحينها كتب الأديب يوسف إدريس عن وفاة روزا اليوسف قائلا إن روزا اليوسف استأذنت من عزرائيل لمدة نصف ساعة. وكتب أحمد بهاء الدين أن موت روزا اليوسف يعبر عن إرادتها وقوتها، لأنها قاومت الموت حتى تعود إلى منزلها. كان ولا يزال اسمه عنوانا للبهجة والإبداع وخفة الظل والفن المتجدد، سبق عصره وعصورا بعده، وتميز عن كل عمالقة جيله، فأبدع فيما غنى ولحن سواء لنفسه أو لزملائه. هكذا كان عبقري النغم محمد فوزي الذي غنى للوطن وللأطفال والكبار وللحب ولكل المناسبات الجميلة، كل ذلك في سنوات قليلة من عمره الذي لم يتجاوز 48 عاما. وبعد حياة حافلة بالفن والإبداع والنشاط الفني، كانت النهاية الحزينة للعبقري حبيب الكبار والصغار بعد إصابته بمرض سرطان العظام الذي لم يكن معروفا وقتها، وتدهور صحته حتى نقص وزنه من 90 إلى 37 كيلو. وقبل وفاته بساعات كتب فوزي رسالة غريبة يودع فيها أهله وجمهوره ويتحدث عن آلامه، بل وحدد فيها موعد وفاته وطلب دفنه في يوم الجمعة. وقال فوزي في رسالته الأخيرة: منذ أكثر من سنة تقريبا وأنا أشكو من ألم حاد في جسمي لا أعرف سببه، بعض الأطباء يقولون أنه روماتيزم، والبعض الآخر يقول أنه نتيجة عملية الحالب التي أجريت لي. كل هذا يحدث والألم يزداد شيئا فشيئا، وبدأ النوم يطير من عيني، واحتار الأطباء في تشخيص هذا المرض، وأنا أحاول إخفاء آلامي عن الأصدقاء، إلى أن استبد بي المرض ولم أستطع القيام من الفراش، وبدأ وزني ينقص، وفقدت نحو 12 كيلو، وانسدت نفسي عن الأكل. حتى الحقن المسكنة التي كنت أحقن بها لتخفيف الألم بدأ جسمي يأخذ عليها وأصبحت لا تؤثر فيه، وبدأ الأهل والأصدقاء يشعرون بآلامي وضعفي، وأنا حاسس إني أذوب كالشمعة. وتابع العبقري الجميل مستقبلا الموت بقوله: إن الموت علينا حق، إذا لم نمت اليوم سنموت غدا، وأحمد الله إنني مؤمن بربي، فلا أخاف الموت الذي قد يريحني من هذه الآلام التي أعانيها، فقد أديت واجبي نحو بلدي، وكنت أتمنى أن أؤدي الكثير، ولكن إرادة الله فوق كل إرادة، والأعمار بيد الله، لن يطيبها الطب، ولكنني لجأت إلى العلاج حتى لا أكون مقصرا في حق نفسي وفي حق مستقبل أولادي الذين لا يزالون يطلبون العلم في القاهرة. وودع فوزي جمهوره وأسرته قائلا: تحياتي إلى كل إنسان أحبني ورفع يده إلى السماء من أجلي، تحياتي لكل طفل أسعدته ألحاني،
تحياتي لبلدي، أخيرا تحياتي لأولادي وأسرتي. وقال في وصيته: لا أريد أن أدفن اليوم، أريد أن تكون جنازتي غدا، فأنا أريد أن أدفن يوم الجمعة. وبالفعل توفي فوزي يوم الخميس ودفن يوم الجمعة الموافق 20 أكتوبر عام 1966. علي الشريف كان يستعد لافتتاح مسرحية علشان خاطر عيونك، وكان آخر يوم للبروفات، والتالي هو يوم عرضها. وبعد أن أنهى البروفا عاد للبيت ومعه كتاب استشهاد سيدنا الحسين، وجلس يقرأ فيه حتى الفجر، ثم صلى وقال لي إنه متعب بسبب القولون لأنه انفعل مع الكتاب ومع أحداث مقتل الحسين، وبعدها بدأ يزداد تعبه وعرق كثيرا، فقلت له لنذهب إلى الطبيب ونحن نستعد لذلك. قال لي: لن نذهب، وخلي الولاد ما يروحوش المدرسة النهاردة، ولن تروح الشغل لأني هموت بعد شوية. هكذا وصفت الست خضرة محمد إمام في أحد حواراتها الصحفية تفاصيل رحيل زوجها ورفيق دربها الفنان علي الشريف. وأضافت الست خضرة: استغربت جدا، وكرر هو نفس الكلام، ثم وصاني على الأولاد وطلب ألا أصرخ وقت وفاته، وأعلمني بكل شيء ما له وما عليه. ثم قام وردد الشهادتين وقال بعدها: يا حسين، مدد جايلكم يا أهل البيت. ثم ركض على السرير وسندت رأسه وأحسست بثقلها، فقال لي: خلاص أنا في البرزخ. ثم توفي رحمة الله عليه وسط ذهولي، ولكن طريقة موته أذهبت عني نصف حزني. رحيل الفنان محمود المليجي لم يكن عاديا، فقد كان يشبه تلك الأدوار الغامضة والمثيرة التي كان يتقمصها طوال حياته، حيث لفظ الفنان محمود المليجي آخر أنفاسه وهو يمثل آخر مشهد له من فيلمه الأخير أيوب، وفي أثناء الراحة بين المشاهد. ويروي المخرج هاني لاشين في خلال حوار تلفزيوني قصة وفاة الفنان الراحل محمود المليجي قائلا: كان يستعد للمكياج وقام بطلب فنجان من القهوة، وفجأة بدأ يتكلم مع الفنان الراحل عمر الشريف ويقول له: يا أخي الحياة دي غريبة، الواحد ينام ويصحى وينام ويصحى وينام ونام. بالفعل فقام الجميع بالاستوديو يشاهدون هذا المشهد الرائع. ثم اتضح أن الفنان الراحل محمود المليجي توفي وهو يؤدي مشهد الموت. روى موسيقار الأجيال الراحل محمد عبد الوهاب في أحد التسجيلات الإذاعية القديمة قصة غريبة عن عودته للحياة مرة أخرى له عندما كان يبلغ 2 عام من عمره بعد تعرضه لوعكة صحية أفقدته الوعي، فظنت عائلة أنه قد مات، وامتلأ منزل الأسرة بالبكاء والنواح. لكن فجأة وأثناء غسل الطفل محمد عبد الوهاب عاد إلى وعيه باكيا، فتحول الحال في منزل الأسرة إلى سعادة وضحك بالطفل الذي عاد من الموت قبل جنازته بدقائق.